Salam alaikum. Donc, Inch'Allah, on va l'exercice 13 sur les fonctions. Bien. Donc, on va l'énoncé de l'exercice. Écrire un programme C++ qui définit et utilise une fonction permettée qui permette les valeurs de deux variables réelles. Bien. Donc, tout simplement, bien sûr, ce qui est de l'exercice, on a un programme où on fait la fonction, ou on définit une fonction permettée, نسميوه permettée. شنو كدير لنا هاد بيرميتي؟ تو سامبلومون كتبيرميت واحد دو فالور ديال واحد دو فاريابل تو سامبلومون متفقين. يعني باغ اكزومبل اكس ناخذ واحد دو فاريابل اكس و ايغريك. باغ اكزومبل اكس لا كان تو سامبلومون باغ اكزومبل اكس فيه لا فالور باغ اكزومبل 10 اي باغ اكزومبل ايغريك عنده باغ اكزومبل الفالور 20. دونك تو سامبلومون انا غندير بيرميتاسيون وغيولي اكس غيولي اكس تو سامبلومون هو 20 و ايغريك اي ايغريك هو كوا هو 10 تو سامبلومون. هادي بيان سور هو لوبجيكتيف ديالنا في هاد ليكزارسيس. بيان مي قبل بيان سور غنعطيكم واحد الغابيل بالنسبه لواحد البارتي في الكور ديالنا متفقين، كانت مهمه وقلت لكم بيان سور غتمشيو ليكزارسيس 13 باش تفهموا بيان سور هاد البارتي. بيان دونك رجعوا بيان سور الكور ديالنا باش تفهموا هاد البارتي مزيان. بيان Bien, donc, il y a trois méthodes pour passer des variables en paramètres dans une fonction. Bien. يعني كاين ثلاثه ديال الطرق باش نمروا باستعمال لي فاريابل بيان سور ديال البارامتر ديال واحد الفونكسيون. بيان كاين عندنا بيان سور بروميير ميثود هو الباساج بار فالور. دونك بالنسبه للديكلاراسيون ديال الفونكسيون كيكتبوا التيب من بعد لا فونكسيون من بعد اونتر لي بارونتيز تيب بارامتر نيميرو 1 اكسيتيرا تيب نيميرو 2 بيان سور ديال بارامتر 2 bien etc. بالنسبه لابيل فاسيل تو سامبلومون فونكسيون اونتر لي بارونتيز في1 في2 bien يعني هذا باساج بار فالور اولا كنقول لي كذلك باساج بار كوبي باساج بار كوبي. bien دونك دوزيام باساج بار ادريس. بالنسبه للديكلاراسيون كنكتبوا التيب ديال الفونكسيون من بعد التيب ديال بارامتر نيميرو 1 ولكن هنا اتونسيون هنا كندير واحد البوينتر كيبوينتي لي على بروميير بارامتر يعني ايطوال بي 1 اوكي. bien اكسيتيرا تيب ايطوال بي 2 متفقين. بيان بالنسبه لابيل تو سامبلومون لاحظوا معايا هنا كاين واحد لا ديفيرونس فونكسيون مي اف هو بيان سور كنبغي نكتب لي فاريابل كندير قبل منهم 1% يعني تو سامبلومون كندير لادريس ديال هاد لا فاريابل. علاش؟ حيت بيان سور هنا كنتعاملوا مع لي بوينتور وفاش كنبغي انيسياليزي واحد البوينتور كنبوينتي بيان سور بلادريس ديال واحد الفاريابل متفقين. بيان دونك هذا بيان سور هو البوينتور هو واحد الفاريابل اوكي كونتيان لادريس d'une autre variable. متفقين؟ bien tout simplement يعني la même par bien sûr le deuxième variable ou le bien sûr deuxième paramètre etc. bien et dernière bien sûr passage ou passage par référence. اوكي بالنسبه هنا بيان سور كتسمى كذلك باساج بار بوينتور. اوكي هنا بيان سور باساج بار ريفيرونس هذا هو اللي جديد في سي بليس بليس. اوكي هذا باساج بار فالور باساج بار ادريس كانوا في سي في لونغاج سي مي هذا باساج بار ريفيرونس هو اللي تزاد عندنا في سي بليس بليس. بيان دونك بالنسبه للديكلاراسيون فاسيل تيب فونكسيون من بعد كنكتب اونتر لي بارونتيز لي تيب ديال بارامتر نيميرو 1 اي بيان سور من بعد قبل ما بيان سور نكتب البارامتر نيميرو 1 كنكتب 1%. اوكي يعني 1% ومن بعد البارامتر نيميرو 1 اكسيتيرا متفقين تيب 1% بي 2 اكسيتيرا. بيان بالنسبه لابيل يعني ليتيليزاسيون ديال هاد لا فونكسيون تو سامبلومون كنكتبوا لا فونكسيون لي بارونتيز بيان سور لي بارامتر ديريكتومون اولا لي فاريابل ديريكتومون. بيان شنو هو لا ديفيرونس ما بين هاد لي 3 باساج؟ تو سامبلومون هاد الباساج بار فالور اشنو كيدير؟ باساج بار كوبي غير كيكوبي ليا وكيدير ليا في واحد الفاريابل اخر متفقين. يعني تو سامبلومون انه كيعمر لي الميموار متفقين. يعني الميموار كيعمر لي فيها بدون فائده متفقين. هذا هو المشكل في هذا الباساج بار فالور. مي الباساج بار ادريس نو باساج بار ادريس كيولي يتعامل مع لي بوينتور ولي بوينتور كيعرفوا غير لي زادريس يعني كتبقى في بلاصتك يعني كتبقى في ميم ادريس. بيان من بعد المشكل في هاد بيان سور هاد الباساج بار ادريس انني كنبقى نكتب 1% وهنا ايطوال اكسيتيرا متفقين. يعني كيف كل ما احتاجيت واحد نستعمل لا فونكسيون خصني ندير يعني قبل من لي فاريابل نكتب 1%. دونك هذاك الشيء علاش بيان سور غيجينا هاد الباساج بار ريفيرونس. الباساج بار ريفيرونس بحالو بحال الباساج بار ادريس غير لا ديفيرونس ان بيان سور كندير هنا 1% باردون اولا لادريس مي فاش كنبغي نستعمل ليتيليزاسيون ديال لا فونكسيون كنستعملها ديريكتومون بحال اللي كنستعمل بيان سور
لا فونكسيون فاش كتكون بيان سور البارامتر او الباساج بار فالور متفقين بيان. دونك تو سامبلومون باساج بار فالور ما كنستعملوش بزاف حيت عندنا بروبليم بيان سور كنعمروا الميموار. داكشي علاش جا بيان سور باساج بار ادريس باش يحل هذا المشكل، يعني كنبقى في نفس لي فاريابل ما كاينلاش نريزيرفي بلايص اخرين في الميموار مي كان البروبليم في هاد 1%. دونك بيان سور داكشي علاش غيجي واحد الباساج بار ريفيرونس اللي غنولي نتعامل بيان سور مع لي فاريابل ديريكتومون فاش غنبغي نابل واحد لا فونكسيون. دونك باش تفهموا هادشي ندوزو بيان سور l'exercice ديالهم مشيو للوجيسيال ديف سي بلس بلس. Bien, donc bien sûr l'exercice 13 I stream bien sûr la bibliothèque using namespace std and main etc. bien sûr يعني تعرفنا عليه. Bien, donc d'abord غنديفيني bien sûr la fonction اللي قال لنا نسميوها permettez. Donc la fonction bien sûr غندوتي void parce que يعني غادير لي واحد permutation entre واحد دو ريال. Donc void يعني type vide و bien sûr غنسميها permutation او لا permettez par exemple نسميوها permettez. Bien, donc نصغر شويه الخط. اوكي مزيان بحال هكا مزيان. دونك لاحظوا معايا مزيان بيرميتي لي بارامتر نبداو ب باساج بار فالور اولا باساج بار كوبي بحال بيان. دونك باغ اكزومبل نديكلاري واحد دو فلوت حيت باسكو هنا في ليكزرسيس نقول لينا غنبيرميتي بيان سور مع جوج فلوت مع فلوت يعني دو ريال. اوكي دونك باغ اكزومبل غنستعملوا لوتي فلوت. اوكي بيان دونك فلوت نتمنى يعني نكون ما كنزربش شويه حيت فريمون يعني كنبغي نوصل الماكسيموم بس يعني تشدوا معايا هادشي. اوكي بيان ماشي الهدف ديالي هو انني نعطيكم يعني الكوريكسيون ديال ليكزرسيس مي الهدف ديالي هو تفهموا معايا الباساج بيان سور بار ريفيرونس بار ادريس و بار فالور. اوكي وبيان سور تفهموا معايا كذلك ليكزرسيس باش اي اكزرسيس كان بيان سور كيتشبه ليه تخدموا بكل اريحيه. متفقين بيان. دونك لاحظوا معايا مزيان. دونك انا بيان سور بغيت نشد الفالور اللي في اكس نحطها في ايكغيك والفالور اللي في ايكغيك نحطها في اكس مي البروبليم شنو هو باغ اكزومبل انا غندير اكس وسوا ايكغيك يعني الفالور اللي غيكون في ايكغيك غيولي في اكس ولكن البروبليم فاش غنبغي نشد الفالور اللي كان في اكس نحطها في ايكغيك ما غنلقاش. هذاك الشيء علاش غنستعمل واحد الفاريابل اخر غيكون باغ اكزومبل دوتي فلوت باغ اكزومبل نسميه بوتيت سي باغ اكزومبل وغان انيسياليزي باغ اكزومبل بي اكس. اوكي بوان فيرغول شنو غندير ابري غندير بيان سور اكس reçoit y et bien sûr y reçoit x. y reçoit x. Bien, ça y est. Donc هذه هي bien sûr la fonction. Bien. Donc باش تفهموا مزيان لاحظوا معايا غندير واحد لافيشاج هنا ولافيشاج قبل ما ندير لا بيرميتاسيون. اوكي دونك لاحظوا معايا غندير سي اوت وغنافيشي باغ اكزومبل لا فالور دو x. دونك x ندير بوتيت x ايغال انا بيان سور ندير x. اوكي وبيان سور ندير واحد لي سباس كوم سا وندير بيان سور اي باغ اكزومبل درنا اي ايغال كوا ايغال بوتيت وندير واحد اند لاين بوان فيغول. بيان دونك غنشد هادي وغنكوبيها. اوكي بيان دونك لاحظوا معايا مزيان هنا غنجي نديكلاري واحد جوج ديال لي فاريبل انت اولا باردون فلوت باسكو يعني هنا خدام بيان سور التيب ريال فلوت باغ اكزومبل غنسميه كذلك اكس و ايغريك ماشي مشكل اكس فيرغول ايغريك باغ اكزومبل اكس غادي انيسياليزي ب 10 باغ اكزومبل و ايغريك غادي انيسياليزي ب 20 باغ اكزومبل. اوكي بيان دونك انا بغيت ندير لا بيرميتاسيون ديال اكس و ايغريك. بيان دونك نستعملوا هاد لا فونكسيون هادي بيرميتي. اوكي دونك نستعملوا لا فونكسيون بيرميتي. اوكي بيان دونك بيان سور اكس فيرغول ايغريك يعني كنستعمل داكشي ديريكتومون. بيان دونك لاحظوا معايا مزيان هنا من بعد غنافيشي كذلك هاد الميساج ديال بيان سور يعطيني اكس و ايغريك وغنشوف بيان سور اشنو غادي يوقع. لاحظوا معايا شنو غادي يوقع مبغيتش نقول لكم باش تشوفوا معايا شنو غادي يوقع. اوكي بيان دونك شوف معايا مزيان شنو وقع ليا. بيان سور هادي بروميير انستركسيون اللي غنافيشي اكس و ايغريك 10 و 20 وي شنو وقع عطاتني لا بيرميتاسيون ها هي اكس ولات 20 و ايغريك ولات 20 ولكن فاش درت هنا بيان سور شوف معايا هنا فاش عاودت افيشيت افيشيت اكس و ايغريك شنو وقع بقاو هاد لي فالور اللي عطيت في الاول بقاو هما نفسهم يعني تو سامبلومون ما غيرت والو في الفاريابل بقى نفسه. يعني هادشي بحال اللي قلتي غير خدعني البروغرام تو سامبلومون يعني راه مشى كوبا لي هاد لي فالور اللي كان في اكس كوباه ليا في واحد الفالور اخر وقال لي بان راه هو ايغريك و اكسيتيرا و ايغريك كوبا في واحد الفاريبل اخر وقال لي راه هو اكس.
مي راه بيان سور اكس و ايغريك بقاو هما بقاو 10 و 20 يعني ما تبدل فيهم والو. متفقين؟ بيان. باش نحلوا هاد البروبليم جا بيان سور باساج بار بوينتور ولا باساج بار ادريس. يعني تو سامبلومون هنا كنجي كنولي نتعامل مع لي بوينتور، هنا ندير بوينتور مي فاش بيان سور غنبغي هنا بيان سور غندير توجور ايطوال. بيان سور هنا فاش بغي بيان سور الكونتينيو يعني هنا غندير ايطوال. هنا بيان سور كذلك غنديفين واحد البوينتور. هنا ايستي كذلك غنافيشي بيان سور الكونتينيو ديال واحد الفاريابل يعني كنستعمل ايطوال ايغريك، سيتادير هاد ايغريك واحد البوينتور اللي كيبوينتي لي على واحد الفاريابل. وبيان سور فاش كنقول ايطوال ايغريك يعني كنقول لك شنو هو الفالور اللي في هذاك الفاريابل. متفقين؟ هنا كذلك ايطوال اكس، هنا كذلك ايطوال اكس، وهنا ايطوال ايغريك. هنا كذلك تو سامبلومون هنا في هذه الحاله بيان سور اكس غوسوا 10. هنا بيان سور شنو غادي ندير؟ هنا غنزيد ندير واحد دو فاريابل اخرين اللي غيكونوا عباره عن بوينتور فلوت. باغ اكزومبل نسمي باغ اكزومبل بي ايطوال بي، وغان انيسياليزي بكوا بلادريس ديال اكس. متفقين؟ اكس فيرغيل، وغندير واحد دوزيام بوينتور ايطوال باغ اكزومبل نسميه كي اوكي، وغنكون انيسياليزي بيان سور بلادريس ديال ايغريك. بيان سور فاش كنقول بيان سور الانيسياليزاسيون ديال البوينتور توجور غاد 1%، يعني تو سامبلومون هاد البوينتور هذا كيعرف لادريس ديال ايغريك ما كيعرفش ايغريك. متفقين؟ بيان. دونك بيان سور دابا لابيل ديال لا فونكسيون او ليتيليزاسيون ديال لا فونكسيون بيرميتي. دونك هنا بيان سور شنو كنكتبو؟ كنديرو بيان سور لادريس كوم سا. متفقين؟ لادريس. بيان. دونك لاحظوا معايا مزيان اشنو غادي يوقع دابا. oui, ici bien sûr on dirait bien sûr directement C, ok, parce que bien sûr ما كاينلاش. وهنا bien sûr لاحظوا معايا مزيان نسيو سوا x، مي هنا غنديرو ايطوال x، وهنا bien sûr ايطوال x reçoit ايطوال y، وبيان سور ايطوال y reçoit ايطوال x. يعني هنا bien sûr هاد C غيكون واحد فلاوت يعني واحد الغيال ماشي بوينتور. متفقين؟ بيان. دونك ليكزيكسيون دابا شوف واش عندي شي بروبليم هنا. بيان. دونك لاحظوا معايا شنو غادي يوقع. le problème كاين il est où le problème oui il est là. هنا bien sûr ماشي étoile هنا مي ici c'est pardon. ok bien. donc نعاود ليكزيكسيون. هادشي bien sûr غيدوخكم شويه ولكن راه bien sûr غنفهموه دابا فاش غنعطيكم bien sûr هاد ليكزيكسيون. شوف لاحظوا معايا x reçoit 10 20 x reçoit 20 10 يعني دارت لي البيرميتاسيون لا فونكسيون. وشنو وقع لهاد لي فاريابل هادو حتى هما تبدلوا. لاحظوا معايا 20 10 يعني تو سامبلومون بحال اللي قلتي هادشي تبدل جذريا. يعني تو سامبلومون هاد اكس الفالور اللي كان في اكس مشى لايغريك من الجذر، و ايغريك مشى لاكس. متفقين؟ يعني تو سامبلومون ما احتاجيش واحد جوج فاريابل اخرين باش تو سامبلومون يعني نحل هاد البروبليم. اوكي يعني هذا هو الفرق. اوكي بيان. لاحظتوا معايا ان بيان سور هنا وقعت لي لا بيرميتاسيون. اوكي بيان. مي بيان سور فاش كنا بيان سور قبل بالباساج بار فالور موقعاش هي البيرميتاسيون. بيان باش تفهموا مزيان نعطيكم بيان سور لي فونكسيون بثلاثه اللي غيكون وحده باساج بار فالور. يعني باغ اكزومبل نسميها بيرميتي 1 وهنا نسميها دي بيرميتي 2. اوكي دونك بيرميتي 1 بيان سور هنا كنا بيان سور ديريكتومون على داكشي. اوكي دونك هنا بيان سور ديريكتومون. اوكي بيان. متفقين؟ تري تري بيان. هنا بالنسبه بيان سور هنا ما كاينلاش اصلا هاد البوينتور كاع ما استعملتهم دونك كنحيدو. متفقين؟ درت ديريكتومون لادريس اكس لادريس y. بيان. دونك لاحظوا معايا مزيان واحد الحاجه مهمه بقى لينا بيان سور الباساج بار ريفيرونس. اوكي دونك ندير هادشي كوبي كولي ونعرفوا بيان سور لا ديفيرونس اللي غادي يكون. شوف معايا شنو غادي يوقع. هنا تو سامبلومون غندير هنا 1% بلاص ايطوال 1%. وهنا غادي نحيد غنتعامل معاهم عادي. فهمتوا كيفاش؟ يعني ما غندير تقبل منهم حتى شي حاجه عادي غنتعامل عادي دونك بحال ما حتى شي حاجه ما واقع. متفقين؟ وغادي نسميه باغ اكزومبل 3. اوكي يعني بيان سور فاش كندوي بيان سور باساج بار ريفيرونس. بيان. دونك هادشي نخليه كومونتير بيان سور اولا نستعملوا لا فونكسيون 3 يعني بار كوا بار ريفيرونس. وهنا بيان سور ما كنديروش كوا لي زادريس يعني لي 1%. بيان. دونك شوفوا دابا معايا شنو غادي يوقع. حطوا معايا دونك كذلك داكشي كيتبدل جذريا.
x reçoit 10 y reçoit 20 x reçoit 20 et y reçoit 10 x reçoit 20 et y reçoit 10. يعني هنا تبدل لي داكشي جذريا، يعني هاد x و y تبدلوا لي جذريا. بيان دونك نحاول نديرو بيان سور هاد لي 3 كا. بيان سور نبداو بيان سور هنا ندير لكم الساوت ونكتب لكم باساج بار فالور اولا بار كوبي بحال بار فالور راه بحال ولا كوبي ندير لكم اونتر بارونتيز كوبي. اوكي بيان هاد لاين. اوكي بيان دونك هنا بيان سور غنستعملو لا فونكسيون نيميرو 1. اوكي متفقين تري بيان. من بعد نفس الشيء بيان سور غنستعملو لا فونكسيون نيميرو 2. ici la fonction numéro 2, c'est-à-dire le passage par quoi, par adresse. Ok bien, c'est-à-dire par pointure. Ok bien underline. Et لاحظوا معايا مزيان هنا bien sûr fonction comme ça. هنا bien sûr هنا كنديرو 1% باش تعرفوا la différence. Bien sûr ici directement. Et bien sûr finalement passage par référence. Ok bien. Bien هنا bien sûr كنستعملو داكشي ديريكتومون ما كاينش بروبليم. اوكي مي غنبدل bien sûr لي فاريابل. ان باغ اكزومبل هنا ici ندير فلوت نبدل لي فاريابل باسكو يعني غنستعملو هنايا. دونك باغ اكزومبل ici غندير مي من الاحسن غير خليه متفقين خليه نحاولوا غير هنا بشويه علينا. هنا نحاولوا نديرو كومونتير. نبداو بالباساج باغ فالور. لاحظوا معايا ليكزيكسيون. هنا بيان سور ما درتش خليت هذا كومونتير. لاحظوا معايا مزيان. شوفوا معايا مزيان هنا باساج باغ فالور يعني باغ كوبي x reçoit 10 x et y reçoit 20 يعني قبل من بيرميتاسيون. من بعد ولات x reçoit 20 et y égale 10 ومن بعد بقات لي بيان سور x égale 10 و y égale 20. يعني تو سامبلومون غير كوبي داكشي غير يعني تحايل عليا البروغرام تو سامبلومون متفقين. يعني داكشي ماشي هو هذاك. بيان دونك دابا نشوفوا بيان سور باغ بوينتور اولا باغ ادريس. دونك نحيدو هادي ولا نخلي هذاك كومونتير. نو خلي هذا. بيان دونك لاحظوا معايا بيان سور بالنسبه للباساج باغ ادريس. كنتمنى يعني تكون الفكره وضحات. اوكي دونك لاحظوا معايا بان بيان سور فاش كنقول باساج باغ فالور هادي ما درتش ليها سميتو. دونك هادي بلا ما تشوفوا هاد الاول هاد البروميير لين. دونك باساج باغ ادريس تو سامبلومون لاحظوا معايا x égale 10 y égale 20 x égale 20 y égale 10 وبقات لي x égale 20 y égale 10. يعني تو سامبلومون داكشي تبدل لي جذريا. كذلك لا ميم مانيير بالنسبه بيان سور باساج باغ ريفيرونس. اوكي بيان اوكي حيت هادشي مهم. اوكي حيت بيان سور فاش غندخلوا لي كلاس غنستعملوا هاد الباساج باغ ريفيرونس. اوكي بيان دونك باساج باغ ريفيرونس لاحظوا x égale 10 y égale 20 x égale 20 y égale 10 et x شنو وقع شنو وقع وي حيت بيان سور هنا ما درت 3 باردون هنا ما درت 3 يعني باغ سميتو حيت نورمالمون خاصني ندير 3. اوكي بيان دونك البيسي شويه عندي ثقيل هذاك الشيء علاش بيان سور كيتعطل ليا ليكزيكسيون. اوكي بيان لاحظتوا معايا كذلك نفس الشيء مع باساج باغ ريفيرونس 10 20 20 في 10 20 10. بيان كنتمنى تكونوا فهمتوا معايا لحد الان. بيان غنعطيكم غير واحد الغومارك بسيطه. شوفوا معايا باغ اكزومبل نقدر نديكلاري واحد الفاريابل باغ اكزومبل انت دو تيب انت باغ اكزومبل نسميه ا ونينيسياليزي باغ اكزومبل 10 باغ اكزومبل وغادي نديكلاري واحد الفاريابل اخر دو تيب انت ولكن غنسمي باغ اكزومبل اكس. اوكي باغ اكزومبل اكس لا حيت اكس درتو قبل. باغ اكزومبل نسميه زد باغ اكزومبل وغادي تشوف معايا غنينيسياليزي ب ا ولكن قبل من الزد غندير 1% يعني ريفيرونس. اوكي بيان تو سامبلومون هادي بحال اللي درت كومسا بحال اللي درت انت ودرت واحد البوينتر ايطوال بي وسوا
bien sûr l'adresse de quoi de A. يعني tout simplement هنا فاش غنجي par exemple ندير Z نافيشي par exemple Z سي اوت نافيشي par exemple Z ايكال بوشيت Z اند لاين. شوفوا معايا مزيان، عافاكم هنا ركزوا معايا مزيان. وفاش غادي نجي باغ اكزومبل نافيشي باغ اكزومبل ا اوكي هنا ici ا اوكي. وغندير واحد الموديفيكاسيون بالنسبه للزد، يعني غندير زد باغ اكزومبل غوسوا 33 باغ اكزومبل، وغادي نعاود نافيشي بيان سور هاد لي دو ميساج نفسهم. شوف شنو غادي يوقع. لاحظتوا معايا يعني 10 10 33 33 بحال اللي قلتي هاد الزيد دابا ولا لاصق في ا، يعني كيتبدل الزيد يتبدل لك ا، متفقين؟ يتبدل الزيد يتبدل ا، يتبدل ا يتبدل الزيد تو سامبل. باغ اكزومبل ايسي غندير هنا ا، ندير ا ونعاود ليكزيكيسي، ندير ليكزيكيسيون البروغرام. دونك لاحظتوا معايا يعني بحال اللي قلتي ولا بحالو 10 10 33 33، يعني هادشي بحال اللي تو سامبلومون كندير مع لي بوينتور. يعني هاد الباساج باغ ريفيرونس كيسهل عليه بزاف، يعني بحال اللي كنا كنتعاملوا مع لي بوينتور نفس الشيء. اوكي دونك لاحظوا معايا مزيان، دابا غنتعامل مع لي بوينتور. دونك سي اوت نضرب ايسي سي اوت، وغندير بيان سور ايسي فاش كنبغي الكونتوني كندير ايطوال بي، هنا ندير بيان سور ايطوال بي. و بيان سور نفس الشيء غنافيشي بيان سور ا، هنا ايسي ا اوكي. وفاش غندير تو سامبلومون باغ اكزومبل ايطوال بي غوسوا باغ اكزومبل 44، وغنافيشي هاد لي دو ميساج نفسهم. دونك نفس الشيء اوكي، يعني تو سامبلومون جا الريفيرونس باش عوض ما نبقى نكتب هذوك الايطوال بزاف ديال المرات اوكي كنكتبها بيان سور، كنكتب يعني هاد 1% مره واحده هادي صايو. دونك هي كتكلف بالباقي اوكي تو سامبل بيان. دونك لاحظوا معايا مزيان 10 10 44 44، دونك ما درتش واحد الايغال ايسي. دونك هذاك الشيء علاش. دونك نتمنى تكونوا فهمتوا معايا بيان سور ليكزارسيس 13 اي بون كوراج.